ماما اشتقت لك. عادل، يا ريت قضيت وقت معك أكتر. قديه صعب عن جد من وجهة نظر الولد يكون عم يحكي مع أمه وأمه ما تعرفه. أنا بلاقيها كتير صعبة. هيدا عم بحكي من وجهة نظر ولد عم يحكي مع أمه. من وجهة نظرك أنت كأم عن جد تنسى أنه هيدا ابنه، قديه صعبة؟ كتير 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 أكيد. وهي يمكن صعبة على الولد أكتر مما هي صعبة على الأم، لأنه هي رح تكون بوقتها خلص يعني ما بقى تعرف حدا. وأنا عايشة هيك اكسبريانس كتير مع حوالي. بيي عمل ألزهايمر، بطل يعرفنا، فصار يفكر خيي هو خيو. فمشان هيك وقت قلت لي ما بدي أعرفك، فرجعت للزمن لليلى هي بتحب تكون فيه. يعني هي أكيد ما بتحب تكون تجوزت فوزي، لأنه هي جبروها أهلها. فهي أكيد رح تشوفك عادل، رح تشوفك حبيبة. يعني رح هو هيك تشوفك مزبوط، هيك يعني بيصير. بيروح للأشخاص اللي بيضلوا بذاكرته. ايه بذاكرته العاطفية بذاكرته أكتر من العاطفية. ذاكرته، ايه أكتر من الوعي. أكتر شيء يعني هي مع الوقت بتصير تبعد الذاكرة. يعني الذاكرة القريبة بتروح، اللي بعدها بتروح تبقى أكتر الذاكرة اللي بعيدة. أنا حتى بيي رجع لكن صار ولد بروح على المدرسة ورجع لهيدا يعني الوقت. انت مثلت الدور وعارفه عنه منيح للدور بلا ما كتير. تعملي اي ريسيرش، يعني عشتيه. كتير بعرفه للدور. قد ايه صعبه يعني مثلا اول مشهد لإلك انتوا عم تعملي مشهد الالزهايمر، شو كان دخلك اي واحد؟ أول واحد هو وقت بدي أكتب المذكرات. بس تخبرك شغلة، أنا يا جو صرت تقول لي أنا طب إنه ليه هالقد يعني ليلى ما بدها تخلي حدا يعرف إنه هي عندها ألزهايمر. أنا كان عندي هيدي المشكلة إنه شو فيها يعني. إنه ليه هي بدها تعمل منها قصة يعني. وتخبيها عن ولادها، عن عادل، عن الكل. بتلوميها إنه خبت ولا لا؟ بس إنه لازم بعدين لما قعدت معها هي قالت لي إنه أنا ليلى ظاهر، يعني أنا إنسانة منشافة بمنطقة جبال، وهي إنسانة يعني بالصيت، والتعرف أنت أهم شيء الصيت عندها. فهي طبيعي إنه ما بدها يعني لما يعرف إنه هي مع الزهايمر يقللوا احترام تجاهها، أو يصيروا يقولوا ما هي مريضة، ما بقى نأيد على تصرفاتها وعلى حكياتها. يعني هذا ممكن يصير. فهي قالت لي هذا الشيء لما قعدت معها. بس أنا وقتها أكتر شيء ما كنت متخيلة حالي يعني قدي إنه أنا رح أحزن إنه أنا معي ألزهايمر أو ليلى ظاهر مع ألزهايمر. هي لما كنت عم بكتب المذكرات. وأكتر شيء يعني لما صرت شوف صوركم يقولوا لي بدك تلزقي الصور. وهن جربوا يصوروه بطريقة يعني شوي حياتية، يعني تركوه وقت طويل لإلي أعمل الفعل بالوقت الطبيعي. وأنا كل ما أشوف صورة من صوركم صير أبكي. ابكي أكثر. شوفوا قد ايه كنا عن جد معلقين ببعض، لأنه أنت إمنا يعني ورا الكاميرا وقدام الكاميرا إمنا. فأنا عم بتخيلك أنتوا عم تتفرجوا على الألبوم، أنتوا عم تطلعي فينا وعم تكتبي كنت لكل حدا منا. مشهد كتير مؤثر. يعني أنا عن جد بكاني، ما بعرف أنت ست، مشان هيك بدي أسألك عن جد شو حسيتي فيه أنتوا عم تكتبي وهلا عم بتقولي لي؟ ايه أنا بالآخر فرطت، يعني هن وقفوا التصوير وأنا كفيت أبكي. هي صارت معي مرتين. كمان مرة وقت بترك البيت وبروح إنه نهار العرس، لما بترك البيت وتفتشوا علي، لأنه أنا بروح لحتى أشوف فوزي، لقل له إنه أنا اللي بدي أقول له الشيء اللي ما قدرت أقول له إياه بوقت، إنه أنا ما بدي أتجوزك. فاللي صار وقتها وبيجي عادل هو وراي بيلحقني. فوقتها المشهد إنه بوعى إنه أنا مضيعة وشو عم بعمل هون. بالآخر يعني كن خلصنا الحوار بدنا نقوله، لا عملت هيك. بلشت تبكي. يعمل لي المخرج شو بكي ليه عم تبكي؟ قلت له عم ببكي علي لظاهر لك شو صار فيها. هالقد معلقة فيها كنت للشخصية. يعني انت اصلا قطعتي بمراحل فيها انا بشهد عليهم، اللي هي مثلا باول مرحلة كانت القوية الجبارة الحنونة مع اولادها، نقلتيها للمرحلة الثانية اللي كانت فيها المغرومة العاشقة اللي بتحبه العادل، للمرحلة الأخيرة واللي هي عم بتحارب الألزهايمر، واللي كانت عن جد عم تلعبيها بدور كتير حقيقي.
عن جد كوكتيل من مشاعر كان عندك، من الحنونة للجبارة لا عم بتحقري الألزهايمر. انت بالنسبة إلك وين كنت بتحب أكتر شيء؟ أي بارت فيهم؟ تعرف شو مهضوم؟ انه كيف عم تحكي معي كأنه انت خليل ما كان عندك هيدي انا حافظ كل شيء فيهم، هاي الطريق بس انا بحب اعرف لانه انا عندي راي. انا وياك قولي ما بنتفق لانه هلا كمان بخبرهم. شخصيتك رائعه جدا جدا، عشقوها العالم يعني. ميرسي. عن جد سورتو خاصه تعلمت منك كتير حبيبي انت، عن جد خاصه بالجزء الثالث كتير. انا احلى مشاهد بقولها لكل العالم، واكيد هن بيلاحظوا في مشاهد بعملها يعني بشتغلها معك بحس عن جد انت امي، وبالحقيقه انت بحسك امي. فلما نكون انا وياك عم نعمل مشاهد اللي دايما هو خليل وليلى عندهم وجهات نظر مختلفه، بتأثر كتير. حتى أنا وعم بحضر بتأثر. لأنه بتطلعوا معنا كتير حلوين. صح. يعني يمكن بالجزء الثاني كان عنا أكتر من الجزء الثالث، بس بعدهم لهلأ محفورين. يعني أنا ما بنساهم هدول المشاهد. بس وقت الألزهايمر أنا كنت عم بتقلي إنه وين حبيت ليلى أكتر بأي مرحلة. أنا بحس كل مرحلة كان لها هيك النكهة تبعها. يعني بحن يعني لليلى الفيرست سيزون يعني بتحبها لليلى القوية حلة يعني هيك يعني تنزل على الدرج بتطل على ليلى هي الملكة، هي المتسلطة. فهون أنا بحس إنه هي ليلى بالنسبة لإلي هي مثل الحياة صارت بالنسبة لإلي. ليش؟ لأنه هي رجعوا الكتاب يعني أو القصة كشفت عن ماضيها، وهيدا الماضي تبعها فرجة يعني إنه هي لبسوها هيدا التوب القاسي، واللي هي صارت هي ببوزيشن مضطرة إن هي تكون منتبهة وحريصة كرمال العيلة ما تضيع، كرمال هالإرث ما يضيع، كرمال ولادها يكونوا قوايا. فصارت هيدي اللبوة الشرسة اللي بتدافع عن ولاد، عرفت؟ بس إنه بعدين جينا شفنا إنه هيدي ناحية القلب اللي هيدا. فأنا بالنسبة لي كل سيزن أو كل مرحلة بالنسبة لي في لها متعتها. كان عشقتيهم كلهم بكل مراحلهم. عن جد. وأصعب وحدة كانت شو؟ في أصعب فيهم يعني بالمراحل الثلاثة اللي لعبتيهم. أنا بحس الأولى كانت عم تتسلي فيها، هي الجبارة والكاركتر هيدا. بس هي تعرف كانت صعبة لإلي. كانت صعبة بتعرف ليه؟ لأنه كان في شد. يعني كنت مضطرة أعمل إفورت كرمال أنا ما أكون أنا ما أوقع بالتقلة يعني. عرفت كيف؟ تقلة الطيبة أو إنه مثلا يفلت شيء يعني. كان في أكتر هونيك درس للشخصية أكتر، سهر ووعي وخوف يعني. هلأ بالمرحلة الانتقالية بالنص كنت دايما عم بعرف إني روح خفف وارجع للقساوة. هلأ بالتالتة بحس أكتر شيء بتشبهني. بالتالتة مزبوط، لأنه كانت هيك أكتر داون. خلص هي قررت تسترخي. لأنه أنا كمان هذا الشيء بتعرف من مين أخدته؟ من بيي. أنا بيي لما صار معه ألزهايمر هو كان إنسان كتير قاسي، وكان كمان يقعد على راس الطاولة وبده يجمعنا على الغداء وعلى العشاء، وكان دايما يعني ممنوع الحكي ونحكي بطريقة ما فيها ضجة على الطاولة وكان دايما إنه مصر إنه مين ناكل من كل الأكلات وما نتزنطر يعني. كان مربي. فلما هو صار معه ألزهايمر أنا أقول شاطرة فيهم هدول الحركات. لما تقعد على طاولة السفرة ما حدا يفتح تمه ورا الكاميرا وقدام الكاميرا. خلص ركزوا خلص لحتى كانوا ينزعجوا مني كتير. لا هلا بنحكي. أنا كنت دايما جرب ضحك. لا أنا كنت أحس إنه تنقهروا مني. أنا دايما كنت جرب ضحكها. تعيشوا للدور تقعد هيك بدها تبلش وعندها يكون مونولوج طويل عريض 3 صفحات بدها تحكي. دايما الدراما على طاولة السفرة على طول. يعني عندك خبرية بدها تبكينا أو تزعلنا على طاولة السفرة. فأنا دايما ألقطلك إيدك هيك وجرب صير نكوس فيها وانا اعمل له خلص يا ما يعملها فيه المحتال. بس تضلك بالدور يعني. اكثر شيء لما اكون مثلا مش ما عندي وقت احفظه كنت منيح للمونولوج على الطاوله او عندي مشهد كون انا بدي ثبته يعني. هنا عم بيزبطوا الاضاءه وعم بيزبطوا الكاميرات وهيدا، وانت مشي يقعد يتحركش فيه، يقعد يتزانخ، يقعد يقشطني السيناريو، ياخذوا هيك يرجع له هاتوا لهم مين اخذ السيناريو. ليكي هلا انت بتحبينا كلنا، انت امنا بالحقيقه وابنا ورا الكواليس للكل، بس مين اكتر واحد بتحبي من بعده؟
انه يعني هلا انه انت قدامي رح اقول انت يعني. لا قول الحقيقة، أكتر واحد مثلا عن جد بالشباب، عم نحكي بالشباب ولادك الأربعة، مين بتتفق أكتر شي معه؟ مع مين كنت تتفق أكتر شي؟ ليك هلا انا ما حدا بيزعل، انتبه، انه كل ما واحد حدا كل واحد رح يزعل. عنده بمحل، عنده شقفة منك بمحل يعني. كنت بدي اوصل هيدي الفكره الاخيره عن بيي، انه هو بس انهي هاي الفكره، انه هو وقتها صار معه الزهايمر، صار دمعته سريعه تنزل، وصار كتير حساس، وصار كتير ايموشنال، يعني هيك مثل يعني عرفت. فانا من هون صرت اروح شوي شوي لهيدي الشغله. يعني عشتيها كلها. واو. فبالنسبه لعلاقتي فيكم، لك انا في اقول يعني تطورت، يعني مع تطور المسلسل وتطور التصوير والايامات اللي عشناها سوا. يمكن يعني بالبداية كون القصة أكتر أنا وفارس اللي هو ظافر عابدين، فكنت أنا بأول سيزن أكتر هون، يعني أنا وياه كنا يا بيي شو كنا نتشارع بتتذكروا نطوشكن يعني. فأنا وظافر كتير بنحب نتجادل بكتير على طول، ولا مشهد اللي بنقعد بالعكس هذا نتجادل بالناء، عليه. هذا شيء بالناء. بالعكس أكيد، لأنه بتاخدوا بتعطوا بتسمعوا من بعض، هذا كتير شيء حلو بالعكس. ايه أو إنه نحن ورجعين على الأوتيل، هيدي أنا شاهد عليهم بالفان، يعني كنا نخلص تصوير نرجع ساعة ونص تقريبا بالفان، أنا قاعد هيك بدي ارتاح ونام، وبتفتح موضوع تقلى. هيدا سلولارك. نكون راجعين ساعة ونص فان تنرجع على الأوتيل، أنا بدي نام بدي ارتاح وأصلا ما في انرجي، ما بعرف من وين تقلى بتفتح موضوع عن الحياة، عن البلدان، عن الطقس، أي موضوع عن بتحكي المشاهد فيه، اللي صورناها، عن المشاهد اللي صورناها، وبتبلش هي وظافر بهايبر، يعني هو بهايبر وهي بتهايبر، وأنا بدي فوت كمان بالموضوع. على طول نحن مش متفقين، على طول هو عنده وجهة نظر غير مثلي أنا وياك، أنت إذا تقلى بتقلي أخضر بلا لا أحمر، إذا بتقلي أحمر بلا لا أخضر. عذبوني كتير على طول ما بيعرضوني. كنا نسليك في ليك الولد اجمالا، الولد علاقته مع امه، انا امي، انت بتعرفيها على فكره، هن اصحاب، الماما بتحبها كتير لتقلى، وتقلى بتحبها للماما. عنده عن جد عن جد عن جد، مشان يعني هيك انا بحسك مثل ماما، لانه كتير بتشبهيها. ايه بتمنى اشبهها، لانه امك يعني عندها قلب ووعي ونضج فظيعه. فانا الماما بتشارع معها، يعني انا ماما بالبيت شو ما تقلب الا العكس، لانه بحبها. فانا وياك على طول لما نكون قاعدين، حتى نحن وعم نعمل بروفا، بتقولي لي شيء بقول لك ايه لا هيك، بتقولي لي جو هيك بقول لك اوكي لا هيك. فهيدي لانه من محبتي الك نحن نوصل لمحل انا وياك كتير متفقين وكتير هيك اخذين على بعض، فانا برتاح لما اكون معك. فلكفي ورجعت بعدين انه انت جو بشخصيتك، يعني بالحياة حدا كيف فوضوي يعني، بس وحدا يعني هيك بحب يعمل ادفنتشر كتير، وبيروح هيك وبيجي هيك وما بيهدى، وعلى طول فول اوف انرجي. وشوي يعني صرت مثل خليل، يعني خليل هو هيك. فانت يعني صار في عندي معزة بقلبي لإلك، كيف بدي أقول لك، تشبه الأم يلي عندها نقطة ضعف على هذا الولد، يعني قديش هو بيكون بيعذبها وبيكون يعني كتير عنده بيعمل لها مشاكل، بس بتحبه لأنه مهضوم. أنت مهضوم بس لا ري، انت بالحياة كتير مهضوم. قديش كنت تضحكنا، يعني نحن إذا كنا محبطين بالكواليس وقاعدين ناطرين ساعات طويلة، يعني ما في إلا جو بيسلينا أخباره. مع أنه بتعرفي لما يشوفون العالم، هذا الشيء اللي يمكن بيفرجي أنه نحن عن جد عم نلبس الدور مزبوط. لما يشوفون العالم تقلى دايما بيقولوا لي، او بتكون مرتي معي بيقولوا لها انتبهي منه، هيدا سايكو، او انتبهي منه هيدا بيعذب، او انتبهي منه بيفكروا انه انا خليل، وانا كتير في مطارح عكسه، يعني انا ماني مثله ابدا. فانت هلا عم بتقولي عن بارت هو يمكن خليل ما كان موجود بالجزء الاول والثاني، بالثالث بلش يبين انه مهضوم، كان مرتاح نفسيا، فبتشوفي شويه كوميدي. ايه بس لا، بس انت دايما هذا المقرقجي بنسميه نحن باللبناني، ما بعرف كيف انه المقرقجي يعني هو اللي بيعرف هيك، يعني بموقف فيه كتير درامي يعرف يمرق نكته.
وانت بالحياه انه انت اذا بتخبرنا انه امبارح ما بعرف رحت سهرت او عملت اي شيء، رحت على السوق جبت تياب، عندك دايما مخيله تخلق لنا قصص وحكايات وكيف تخبر بطريقه مشيبه يعني. فبعدين صرت حس انه انت علاقتي فيك هيدا خليل اللي اخذتها انا لشخصيه ليلى، انه هيدا هو عن جد قلبها بتحبه كتير، بس بالظاهر ما بيبين لانه على طول عمل لها مشاكل يعني عرفت. حلو. فبس انت حدا يعني بننطر وجودك بالكواليس، يعني وقت بتيجي على تصوير تفوت على الكرفان، يعني بنحس الكرفان صار فيه حياه. مزبوط، صار في حياه، يعني كل تعبنا راح وعم نضحك. انا بستحي كتير على فكره. هلا انت عم تحكي وعن جد ما بعرف شو بدي اقول لك، عن جد ثانك يو. وانا اصلا كنت اخذ روح منكم لانه كنت حسكم مثل العائله. وانا كنت عم بحكي مع ناس امبارح كانوا عم بيقولوا لي انه انت اوقات فيك تقلب جدي فجاه وفيك تقلب انه تمزح، بس انا لما اكون مع ناس حسهم مثل عائلتي برتاح معهم كتير. وانتم هيك حسستوني، وانت كنت تحسسينا. يعني مثلا بالكورونا ايه لازم نحكي عن الكورونا. بالكورونا أنا كانت تقلى تهتم فينا لدرجة الغدا، الترويقة، مناقيش أطيب مناقيش تعملنا، تجيب الزعترات والعجين وتعملنا أكل وتهتم فينا. كنت حس عن جد ما ناقصني شيء بالكورونا. وكنت دايما تسألي عنه، وإذا أنا رايح لمحل وين رايح؟ هلا كورونا اوعى تسهر تروح لمحلات تلقط شيء. ارجع مأخر. ليه رجعت دخلك بهالوقت؟ لك لا انه كنت هون يصير بدي الاقي لها عزر، لا هون حد البيت بدي اجيب شغله. فكنت عن جد حس انه الماما حدي. وكان دايما الماما لما تحكيني تقول لي عارفه انه انت هونيك فتهتمي فينا من هالناحيه. وانت لما يكون بدك غرض كمان تتصلي فينا قلنا جو ليك جيب لي كيلو بصل وكيلو ثوم وكيلو ما بعرف شو. لا بدي اخبركم هلا عن جو عن جد. ومن الاشياء اللي خلتني عن جد انه احسك انت ابني هي وقت الكورونا. يعني يجوا لعندي على الغرفه مثلا يكون انه انا عم بحضر الاكل يعني حتى نقعد ناكل، جو ما بيخلي ولا مره البلا ينتهي، يعني بياكلوا بالمراحل الاولى والثانيه بس ما بيدوقوا بالمرحله الاخيره، بيدوقوا قبل. شبعت. واذا عزت شيء مثلا بقول له جو لك بدي جيب لي معك تنقول فلافله حلوه، ما يجيب لي شي 2 بس ما بدي اكتر من هيك. بيجيب لي حمل لي كيس 3 كيلو فلافله حلوه، انه شو بدي اعمل فيهم محامض 5 كيلو وانا ماشي. صرت هيك حس عن جد حسك كأنه عندي ولد كريم لامه، بحب امه وهو كريم وبحب يجيب لها للبيت اغراض. نقلت لي هذا الاحساس وحبيته كتير. شغله تانية انه هذا الولد اللي بيحب انه امه هي عم تطبخ يصير يدوق الاكل. تتذكر لما كنت عم بعملكم بابا غنوج ومشتاقين للبابا غنوج، ما في كان بابا غنوج، فانا انبسطت لقيت باذنجان كبير بقدر اشويه واعمله بابا غنوج. بس هو ما اكلوا بابا غنوج مع طحين وحامض وثوم لا هو اكله وهو عم بينشوى. باذنجان مشوي. باذنجان مشوي خلص يا جو يا حبيبي الروق لنوصل. انا بعرف اعمل بابا غنوج طيب نطور للاخر لتاكلوا على الاصول. هيدا عن جد تشوف قد ايه كنت مرتاح انا وعندك، ومرتاح بطريقه المعامله اللي كنت تعملينا فيها. وهذا شيء قالوا مرة المنتج على فكرة، قال هني صوروا عروس اسطنبول نفس شركة الانتاج، وهيدي شغلة يمكن أول مرة بقولها. المنتج كان قاعد وعم نحضر معه، كنا أول حلقة بالجزء الأول كان عم بحضرنا إياهم قبل ما يبلش. كان مبسوط ضحك واصل لهون. قلت له أنه أنت حابب اللي طالع معنا؟ قال لي رح خبرك شيء. قال لي أنا انتجت 2، أنا صورت عروس اسطنبول وعروس بيروت، وأنا بقول لك أنه أنتوا عروس بيروت الأقوى من هيداك بكتير. قلت له ليه؟ قال لي روحكم، قال لي الروح اللي أنتوا موجودة عندكم انتقلت للكاميرا وانتقلت للعالم. يعني هاي شغلة يمكن هي اللي نجحتنا. أكيد. لأنه نحن نفس القصة نفس يمكن مطارح التصوير كمان، يمكن يعني نفس الديكور نفس اللوك اند فيل، بس هاي الروح هي اللي عطت افونتاج. وهيدي الكلمة اللي قال لي اياها وهو معه حق، يمكن لانه كنا عايشين كل الوقت مع بعض وكتير حبينا بعض وما في منافسة مع حدا، ما حدا عم ينافس حدا. تذكر اخر مشهد كنت عم صوره وقتها؟ هو فعلا كان اخر مشهد لإلي وقت عم بخبركم انه انا معي الزهايمر من بعد العرس. ما تبكيني هلا. انا بتطلع فيك وبتطلع بظافر وبتطلع بفارس ياغي وبفرط بالبكي لانه هن دموعهم. على فكرة ولا مرة كنا عم نعمل مشهد معك كان تمثيل، ولا مرة أنا عم بحكي أنا كخليل
وخليل من يعني عنده كتير مشاهد مع أمه مؤثرة. أنا ولا مرة كنت عم أعمل مشهد معك حس إني هيدا. بس في مشهد لأنه اخدين أنا وياك على بعض كتير، وإجا هالمشهد بالجزء الثاني بعتقد لما ست ليلى معصبة من خليل. هو مشاهد التعصيب كنا نحن نلعب فيهم لعب لأنه كمان مرتاحين على بعض، ومدري شو عامل أنا وبتلزقيني كف ياي ياي كيف علم حلو كتير. بس أنا ليكي أنا عن جد لأنه قد ما منعيش الدور، وأنا كنت لئيم، كنت بالمشهد لئيم مع لسوريا كتير، وانت حسيتي يعني يا جو يا خليل شو عملت. وطلع من أجمل، عمل ترند على فكرة هيدا المشهد على الMBC بعروس بيروت الجزء الثاني. اللي ما حضروا يرجع يحضروا تيشوف كيف علموا الكفوف هون، وبكل فخر علم كفة للست تقلى على وجه. وين العوينات؟ ما أهدموا. وين العوينات؟ شو قصة العوينات ضلك مضيعتيها؟ وينه حدا نشوف حطيته ماشي بليز. كل ما نبلش المشهد بدي ابقى عم بتفتش عويناتها. وين ليش؟ انا يعني ما بقى يعني عذبتكم كثير معي. انا بعتذر. معقول صرت اقول لهم بتعرف شو صرت اقول لهم؟ جيبوا لها 3-4 يا خيي، حطوا لها وحده تحت الطاوله، حطوا لها وحده بالمطبخ، حطوا لها وحده فوق، لانه كل الوقت وين العوينات صاروا. حتى اللي بيشتغلوا جماعه الديكور انه مش عم يظبط ديكور، عم ينبش عوينات. ايه ما بعرف يعني عطول مضيعته، ما بعرف وين يعني حتى جبت له سنسيل وضل يضيع. سنسيل ضيعه اكثر. سنسيل ضل يضيع. تتذكر لما كان واقع على الجازون، قطع يومين عم بيقطعوا عليه العالم للوينات. هيدي خبريه. رجعنا بعد يومين لقيناه. ما بصدق بهيدا الوقت انا تلجت والعوينات بعدها برا، وراح داب التلج، ورجعنا رحنا لقينا العوينات مكبوبه برا. كيف وصلت لبرا عجنينه ما حدا بيعرف. نحن عم نصور جوا كل الوقت، كيف وصلت عجنينه ما حدا بيعرف. ايه قصة العوينات لبكتكم كتير فيها. نصوصك وين؟ لا لحظة لا تقلى شمعون بلا النص. خليني أقول لكم شغلة للناس اللي ما بتعرف ما اللي بدي أحكي. أنا كيف ما أبرم وين ما روح النص مرافقة لتقلى، مش أنه بس النص أو الحلقة 4 حلقات قبل المشهد و4 حلقات بعد المشهد لتفوت بالست ليلى تفهم شو تاريخها قبل وشو بعدين رح يصير معها. ايه طبعا. يعني وقت البريك أنا كنت أنزل على المسبح مثلا، أنزل أتسبح لقيها ما بعرف سبحان الله كيف تقدر تسبح بإيد وبإيد تاني مع نص، كيف تبقى قاعد عم تشرب قهوة النص معها، عم تاكل النص حدا. هلا أوكي أنا بنزل معي النص على المسبح، بس أنه إذا في شمس بتخطف فيه، إذا شوب بهوي فيه كثير. انت وانا كنت اسرق منك النص. انت مشيت عصبني على الاخر. ما في شيء كان ينكرزني منك يا جو الا قصه ان لما كنت تاخذ لي النصي. بس انت كثير ريسبكت يعني، لانه انا ما بعرف يعني انا ما ببقى حتى نوتس وكاتبه وهيك يعني ما في استعين بالنص. شفرتهم كودات، لانه ما حدا بيقدر بيسرق منا النص، ما بفهم شيء، برجع برده لمحله اوكي خلص ربحتي. بس عن جد شغله كتير حلوه انه انت هون تعطيها روح. بالنهايه انا بحس النص هو حبر على ورق، بس انت عن جد اوقات بتخلينا نعيش الواقع وبتخليه للمشهد يصير محفور بذاكرتنا لهالدرجة. عن جد هيك انا بحس. يعني انت بتغيري فيه، بس هيدا التغيير اللي عم تعمليه بفيدنا وبفيد المشاهد لدرجة كتير حلوة، وبفيد يعني الاموشنز لتطلع من انا بدي انا بتفهمك انا ايه انا بدي يعني انا لما انا بشتغل النص يعني بفكروني انه انا ما بؤمن بالكتابة اللي هي عم تكتب النص. لا مش هيك ابدا. يمكن انا ارجع اتبنى الجملة اللي هو كاتبها، مش هيك. ولكن انا نوعي بحب يعني بقولوا حط الاحاسيس اللي عم بحسها أنا عم بقرأ هذا المشهد اكتبون، ويمكن حس إنه هالجملة عطت صورة أكتر من الجملة المكتوبة، أو يمكن أرجع لهديك الصورة بس ساعتها بكون حملتها الإحساس الخلف يلي أنا طلع مني. بس بدي أخبر شغلة. بالسيزون 1 كنا نحن في مشهد بينه وبين فارس أو يعني ظافر العابدين، لما بيجيب سوريا غصبا عني بيجيبها على القصر بعد ما هي تركته لقيها برومانيا، وبنهار عيد ميلادي بترك العيد وبطلع على الأوضة وبيلحقني هو وبيحكيني. هلأ النص اجى قال لي ظافر يا ربي هيدا الحكي صرتي قلتي لنا اياه 100 مرة. قلت له طيب أنا مش رح أقول لك النص، رح أقول كان الحكي كله علي، هو عنده آخر شيء.
قلت له هلا بنشوف. فأنا لما نقلت النص ما بشوف إلا دمعة ظافر نزلت، بيجي بيمسك لي إيدي، وأنا كمان بيأثر فيي لما هو بيعمل هذا الفعل معي، هو مش موجود هيدا. وهون الحلو كان يصير بيناتنا التبادل بالانفعالات الحقيقية. ونزلوا دموعه وانا بكيت ونزلت دموعي كمان، لانه دائما بالسوب اوبرا يعني شيء لازم يعرفوا المشاهدين انه بيطوروا الاحداث وكل شيء، ولكن حوارات بتكون شوي تكراريه. يعني اذا نحن ما رحنا يعني قعدنا وجبنا وشلنا وعملنا وكذا وهيك وحطينا الاحاسيس اللي نحن روحنا لنحطها، فبدل الحوار يعني جاف يمكن يكون هو ذاته الحوار. فلما انا هيدي المقاربه اللي عملتها انه انا يلي جوزي بعرف بهذا الوقت انه هو حابب علي وحده وجايب منه ولد غير شرعي، وانا دعست على كرامتي وبقيت، بينما هي ما قبلت سوريا ان هي تضحى انه تسامحوا على هالكذبه او لانه خبى عليها. فقلت له مين المرأة، مين يعني وين الحب؟ فهون الحلو هيدا التفاعل. فمشان هيك اذا بتاخذوا لي نصي عطول لما نكون قاعدين، اذا ضاع نصه مثلا، اذا راح نصه لشي محل ضاع مثل العوينات، مين بينلام اول واحد؟ انا منيح ما طلع علي صيت العوينات، انا النص. اذا ضاع نصه جو وين نصي؟ يا اخي والله مش انا، والله مش انا. فمشان هيك اوعد يا نصي في تفاصيل. بدي اقول لهم عن مشاهد شو بيعني لك لما تقولي انت دايما بتقولي لي شغله، بتقولي لي لا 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 نو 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 لا لا لا. خليني اقول لهم للعالم، اول شيء تقلى شمعون لما تعمل مشهد ببكي بتبكينا كلنا، لما تعملي مشهد بضحك منضحك كلنا، لما تعملي مشهد يمكن ما قاله شيء كمان منزقف لك منقول لك واو. شو بتقولي لي انت عطول لما المشهد يخلص؟ مش منيح. لا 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 ما حبيت، لا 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 مش منيح. لا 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 مش منيح، بدي ارجع. في عيد بقدر عيد بكيتينا ليك دمعتي عم تطلعي. لا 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 شو قصدك؟ شو لازم؟ عدم ثقة بالنفس. لا في شيء بدك بحسك بيرفكشنست يعني عن جد، وانت عم تعملي شيء كتير حلو بس ما بتقتنعي منه، بدك تكوني بعد تعملي له اكتر. ما بعرف دايما يعني مش دايما انه ما يفكروا المشاهد يعني الكبيره، مشاهد الثقيله اللي بتبكي، يعني عم نحكي على الماستر سينز. فدايما هيك يعني بدل عندي انه طلت الحالة للآخر إنه قدرت إنه جيب بكيتينا 10 بكون قاعدين عم نبكي مش بنقلك واو بنزقف لك. بس إنه لك شغلة حق تقال يعني، بس أوقات وقت بيقبل معي المخرج إني عيد بيطلع شيء ما كان طالع بأول تيك صح يعني دايما الممثل في شيء بحس انه في محل فلت منه او كذا. خبرة انت بتعرفي يعني. بنوجه له تحيه يعني لفكره قاضي المخرج. فكره قاضي اكيد عملنا معه 2 سيزون كتير حلوين، وبعتقد من الاصعب كان السيزون 2 والسيزون 3 لانه كنا مفكرين الاول اصعب شيء، طلع الثاني اصعب والثالث اصعب واصعب لانه احداثه كتير قويه ومتشعبه جدا كتير. على سيره الجزء الثالث والاول، انت اليوم لما كنت تضيفي على سكريبت او تزبطي او هيك كنا نرتاح اكتر بالثالث، صح؟ لانه كنا نعرف الشخصيات ونقطنيها، فكنا عن جد نخلط ونعمل ونطلع ونظبط. لا بس بتعرف انا بدي اقول شغله، انا وصلنا لمطرح بفتكر انت اكيد وصلت لها، بعرف من انه صرنا انه اوكي شو بدك نعمل اي مشهد، اعطينا احتمال انه نحن قاعدين هون صاير شو صاير، مش بحاجه يكون في حوار. يعني صرنا بنقدر نحن نحكي مع بعض ونتفاعل حسب افتراضيه الحدث اللي حطيناه، ونقدر نكون انا ليلى وانت خليل. هيدا القوه اللي وصلنا لها. 3 سنين انت 3 سنين عملت دور ليلى الظاهر، اكثر من 200 حلقه عم تصوري هيدا الدور، عم تعيشيه مزبوط. طب شو الفرق بتنخلط شيء الأمور بين الحقيقة وبين التمثيل؟ شو بصير؟ يلا مرة بس ما خبرتكم إياها حتى ما أزعجكم. بالسيزون 1 كنا صرنا صوب الأواخر، يعني كنا صارت الطاولة تصير برا، ما هو لما بصير تأس حلو بتصير الطاولة طبعا بصير المشاهد الطاولة بينقلوا لبرا لحتى المشاهد هيك تسأل يعني جاوبتكم المشاهد يرتاح نظره. فلما نكون قاعدين جوا بكون في تلج برا
فوقتها بتعرف انه انا على طول مأخرة، يعني بيجيبوني، انت بتعرف انه لجهز حالي انا مع انا بفتح القصر، باب القصر وهي بتسكر، هي بتفوت اول شيء، هي بتفوت وهي بتدخل وبكنس وبشيل الغبره ومسح اللي يحطوا المكياج والشعر، لانه انا بيجي مع الاكيب، انا بفت انا البرودكشن، فعطول انا اول وحده بيجيبوني ليعملوا لي الشينيون، ليعملوا لي سكادجول دايما في تقلى شمعون مثلا 6 الصبح، نحن بنجي 10 الصبح. بيبقى مشهدكم من قبلي، بس انا بيجي قبل. بحبه مفتاح القصر معك حبيبتي. شو تعذبت من هيدي الفكره، حس حالي مضطهده انه ليه على طول اول وحده انا، طب ما في 3 مشاهد قبلي، تاخدي وقت. مهم لا يعملوا لي مهم. فانا وقتها نزلت على الطاوله لنعمل المشهد، كنت انا عم بغير ثيابي او شيء، وانتوا قاعدين شيء هيك قاعد عم بشوف الواتساب تبعه او على الهيدا، شيء عم بيحكي مع الثاني، شيء ما بعرف انا عم شو. باكل اكيد انت ايه طبعا جو اكيد، يعني عم بيدوق كل شيء يعني بحب يخلط الاشياء، يعني مالح حلو ما عنده مشكله. فوصلت انا هيك وانتوا بعدكم عم تعملوا نفس الشيء، يعني مش انه مثلا اعطيتوني اهميه. مش عم بمزح. لحظة قلت أنا شو بهون، أنا ليلى ظاهر جيد، لازم يوقفوا كل شيء ويقعدوا جالس ويحترموني. أنا أمه، هشت الدور. أنا أمه ليلى ظاهر متسلطة. مبلومك. إيه قلت أنا كيف فكرت هيك، كيف إنه بدي منكم إنه بعد ما أجى المخرج ولا قالوا تصوير. إيه طب ممكن. بالحياة صارت شي مرة معك مثل ما قلت لك أنا مثلا أوقات عيطولي خليل، صارت معك مثلا بلبنان او بشي منطقه؟ ايه انا مثلا هلا بيقولوا لي سوري ما بنقدر نعيط لك الا الست ليلى، بنقدر يعني بيقولوا لي ما بعرف بنحب نعيط لك الست ليلى. يعني حتى مثلا يعني بالبيت، يعني انا يعني في بعض الاشياء بتتغير، الكومبورتمون تصرفاتي شوي بتتغير، بصير انه يمكن في اكتر الست القصر يعني موجودة. مش ست البيت، ست القصر صارت تتعامل معه لتوني مثلا بغير طريقة. لا مش هيك، بس انه اوقات بطون ليه ما خلاص نسيلي ليلى ظاهر، خلاص خلصنا منها، نسيها بقى. ممكن بالنبض بيصير في شيء هيك غير، بس انه في مرة هيك في خبرية مهضومة، وفاء كيلاني بتعرفها الممثلة زميلتنا، اجت قالت لي تقلى قبل ما تنضم لنا بالسيزون 2، قالت لي بدي خبرك شغلة، صاحبتي اسمها ليلى ظاهر. ايه فراحت صاحبتها بدها تتسجل بسبا، قالوا لها شو الاسم كريم، قالت لهم ليلى ظاهر. عملوا لها هيك، قال لها عن جد شو اسمك؟ قلت له ليلى ظاهر. مهضومة. لا عن جد قولي لنا شو اسمك؟ قلت لهم اسمي ليلى ظاهر. هن قالوا لها نحن فكرناك عم تمزحي معنا، عم بتقول اسمك ليلى ظاهر مثل ليلى ظاهر اللي عم نحضرها بمسلسل عروس بيروت. عرفت؟ معقول؟ ايه فما كانوا يصدقوا انه اسمها ليلى ظاهر، فكروا عم تمزح، عم بتجيب اسم ليلى ظاهر من المسلسل. يا حرام، لكان اللي اسمه خليل ظاهر انا بعتذر منك خيي، انا اذا رزعت لك صيتك انا ما خصني، سوري يعني. وحتى في صديقتي تعمل لي اوقات، مره كنا قاعدين يعني هيك صارين حديث انه اذا واحد نسي شيء او هيك اوعى يصير معك الزهايمر مثل ليلى ظاهر. كمان بهذا الموضوع ايه فصرنا يقولوا هيك اوعى يصير معك الزهايمر مثل ليلى ظاهر. بس هذا شيء كتير حلو يعني. هذا الشيء انه عم تحكي انت بكل المطارح بكل الزوايا، مش بس انه عايشين معنا ببيوتهم، عايشين معنا برات البيوت بالحياه ايوه فعلا يعني هيدي الحاله مسؤوليه، كانت مسؤوليه كبيره عليك. انا بعترف هيدي الحاله يعني هي حلوه كتير وهي دليل النجاح. هلا كل الصعوبات اللي قطعتي فيها والمراحل الصعبه بالجزء الاول والثاني والثالث اللي صارت مع ليلى، اوكي، اجا عادل. يا ويلي عادل، انا خليل انت حرام عليك شو عملت فيه لعادل يعني. بتلوميه انه يكرهه. ايه فات حدا على البيت اخذ امي
طب واحد مثل رفيق علي بهالعمر. احمد بينكره؟ لا اكيد لا، بس شو؟ بس بتعرفي نحن بالعالم العربي، انت هون السؤال، انت نحن بالعالم العربي انه عندهم مشكله لما يكونوا اثنين كبار بالعمر بيتجوزوا بينغرموا ببعض وما بعرف شو، انت مع ولا ضد هذا الشيء، ولا بتحسيها غلط انه يفكروا هيك العالم؟ ليك للصراحة هو أنا كنت كتير خايفة يعني من هالقصة الحب، م. وبنفس الوقت يمكن بيني وبين ذاتي كوني أنا كمان جاي من بيئة محافظة وبيئة عربية تقليدية، وأنا كمان بزمن غير زمنكم أنتو، فطبيعي إنه حس إنه خلص بالستين والوحدة ليش بالبقلة بعد إنه تشنقل واحد وتتغنج عليه وتغمره وهيك، إنه ما بيلبقلة. أنا كتقلة كنت رفضتها. يعني هذا الشيء يمكن أول مرة بقوله، وقول أنا الله اعتراف خطير، خليني اكتبه. اوكي قول أنا إنه رح نطلع مهضومين أنا ورفيق، إنه في عنا ظافر عابدين وكارمن بصيبس غرام ورومانسية وجان وجمال وهضامة، عنا جو هو ومرام مهضومين وجمال وغرام وهضامة، إنه حلوين، إنه أنا مش رح يمكن نحن ما نطلع حلوين أو ما يقبلوا هيدا الحب وهيدا الغرام. هلأ اللي بقوله هون إنه يمكن في مجتمع يعني ما تنسى جو إنه نحن يعني المجتمع العربي كتير واسع، ونحن بالان بي سي ومن خلال عروس بيروت نحن يعني خرقنا كل البوردز، كل شو بيقولوا الحدود. ما بقى في حدود بطريقه ايجابيه، ما عملنا بطريقه كتير حلوه. يعني انت صرت عم تتوجه لعالم عربي كتير كبير، يعني في كل المستويات، صح. وكل الذهنيات وكل في كل شيء، فطبيعة الحال يكون في بيئة ترفض وبيئة تقبل. يعني اللي بدي أقوله إنه أنا كتير مبسوطة إنه رفيق يلي كان هو عادل، يعني لأنه رفيق أنا على صعيد الشغل مشتغلة مرتين، أنا بكون صح. مرته بمسلسلين، بس غير هيك هو رفيق حدا إذا بتجي بتنظر له يعني كشكل بيلبقله، يعني رغم إنه هو كبير بس إنه هو عنده جمال خارجي بيلبق له إنه ينغرم ويحب، أو النسوان تنغرم فيه. في كتير يعني قالوا لي نيالي كل الوقت ونياله له كمان شو أنت مستعوني حالك اسم الله. ميرسي. فهيدي شغلة كانت إنه بنفس الوقت يعني هو كممثل يعني يعني بيعرف يعشق، بيعرف يحب، رومانسي هو بطبعه. يعني أنا وياه بنقعد كنا نقضي كل الوقت نحكي أخبار بعض، يعني نحكي الماضي تبعنا ويخبرني عن غرامياته وعلاقاته وأيام المراهقة وأنا خبره كذا. فإمنا اكتشفنا عن جد إنه اثنيناتنا عايشين ببيئة متشبه بعض، يعني جايين من ضيعة ومن نفس التربية، نفس منه من أحلام ومن حب هيك عذري مراهق، يعني عرفت. فصرت حس إنه أنا عن جد إنه أنا وياه نشبه كتير عادل وليلى الصبايا والشباب، يعني لما كانوا بعمر الشباب. أخدك لذكريات، أخدك هذا الدور أنت وياه لأشياء عشتوها. يعني أنا لما تصير خبرني هو كيف عيش الغرام وكيف يقعد يسمع فريد الأطرش ويقعد يحلم بحبيبته اللي بحبها. هين يا رفيق منك هين. أو إنه تحت ضوء القمر، وهي أنا أتذكر إنه كمان تحت ضوء القمر روح جرب إنه لاقيه للشاب اللي بحبه بالضيعة، وقعد أنا وياه ونخاف حدا يشوفنا. فهيدي السنة لهالماضي اللي قعدنا نقعد نحن فيه، فعملنا هيك مخيلة. هلأ هو رومانسي بالحياة، قلتي أنت رومانسية مثل ليلى بالحياة؟ شو مش قدها أكتر إيه توني أكتر. ليلى يعني عن جد هي بتجمع شوي بين إنه بس هي يمكن أكتر مني هيك ثورجية، يعني أكتر إنه هي يعني لما تقرر تهرب معه ويرجعوا أهلها يرجعوها وهيك كل هذه القصة. يمكن أنا شوي كنت بخاف أكتر منها، ما بتجرأ إني أعمل فعل الهروب، إني أهرب مع حبيبي اللي ما بدوني أهلي. هي أكتر يمكن ثورجية مني، بس أنا لا، أنا رومانسية يعني
ايه يعني بتحسي بتشبهيها بهذا البارت. عندك من ليلى البارت اللي هو رومانسي. وعندي كتير منها اللي هي قصة التقاليد يعني. ايه والله يعني أنا اللي ما مع بيعرف انه انا بحسك كتير كول. إيه؟ كتير كول معنا. يعني لا أنا كيف تشوفني ليك بالحياة؟ اسم الله عليك يونغ واللبس أول مرة والتياب. هيدا مهم جو أصر علي. أنا جايبة غير تياب كانت يعني البسون. أنا قديه جايبة بيلبق لها هذا تيابي. الشيء بليز للي عم بيحضر. قديه بيلبق لها لتقلى عن اثنين بيلبق لك الكلاسي اكيد. هذا الشيء صرنا معودين عليه على طول. انت بتطلع بايماج كتير حلوه وبيلبق لك كمان الفانكي والستايل لانك بعدك يونغ. يعني انا بدي اقول شغله نرجع على قصه الحب. بدي اقول رايي انا اليوم ليش ما في حب حتى لو كان عمري 90؟ شو المشكله؟ بدي اقولها لكل العالم. انا اذا كان عمري 90 ما عندي مشاعر ما في حب. يعني مشاعري مثلا توقف. ما في حس لحدا. انا بالعكس بقول انه بموضوع الحب ما في عمر وما في حدود ابدا. وانا ماني ضد هذا الشيء وبتمنى العالم لانكم انتم وصلتوا لنا مسج كثير حلوه انت وعادل. وانا بنطركم يعني لما اكون عم بحضر المشهد لانه كمان ماني شايف شيء بالعالم العربي. كنتوا انتم ظاهره. انا بالعالم العربي ماني شايف حدا بهالعمر كيوت كابل مهضومين. رقصتكم انت وياه كانت كتير حلوه كتير وانا مجبور اعمل البشع وين انه انا كل وقت هيك مبسوط فيكم انتوا وياه. يعني بالعرس كنت مكيف فيكم بس لازم خليل يعمل جريماس انه هو زعلان ومعصب ومدري شو. بس من جوا كنت كتير مبسوط فيكم. كنتوا عم تعملوا شيء كتير حلو. وهلا قلتي لي شو السحر يعني انه كنتوا السر تبعكم. ايه وكمان بدي اقول شغله عن رفيق انه وبفتكر هذا الشيء يمكن كمان كان بينك وبين مرام. والحلو بهذا التصوير انه كانوا الكابلز مع بعض كرمة وبيعطوا بعض من قلبهم وما كان في انه انانيه. فنفس الشيء يعني انا ورفيق يعني بالعكس يعني دائما يلفت لي نظري الاشياء وانا كمان الفت له نظره الاشياء. كان همنا المشهد وكنا نعطي بعض يعني بكرم وهو كمان يعني هو كرجل يعني على صعيد يعني التعاطي الإنساني وتعاطي مع زملائه بالكواليس يعني كتير فهو محترم جدا. فطبيعي إنه أنا ريحني يعني وأنا ارتحت معه يعني لدرجة إنه يعني صرت عن جد لمرحلة معينة يحسوا جوزي أو حبيبي. يعني هالقد هو نظيف هالقد هو بيور وهالقد هو يعني بيعطي يعني بيعطي وهو رفيق او انت اثنيناتكم كنتوا بالنسبه لنا اي شيء بدنا نصيحه نلتجئ لحدا نرجع لعندكم. هو من ان كان رجال ونحن بحاجه لشيء من حدا كبي نروح لعنده لرفيق. وانت كنت كأم يعني اثنيناتكم عوضتوا اهلنا هونيك عن جد عن جد. ما يعني مش حكي ومشان هيك كنا مرتاحين. مشان هيك كنا عم نمثل من قلبنا ومرتاحين ويطلع اشياء حلوه معنا. ما حدا حس انه في حدا غريب وكتير حلو هذا الشيء. بتعرف شغله انه حتى يعني وقت هلا بنرجع بنلتقى من بعد ما كنا نخلص تصوير اي موسم نرجع نعمل لقاء بيناتنا بلبنان بين بعضنا وهيك لما نرجع نلتقى يعني ماشي يعني كيف لقاء العائلة والأحبة هيك اللقاء بيكون مش واجب يعني هذا الشيء يعني نادرا ما يصير يعني. بس دايما رفيق لما نصور مثلا اللي ليكي هلا اذا بتقولي له بدي عيد بدي ابرك او تقولي له ما حبيت او تقولي له كيف هيك حسيت كمان كنت عذبه كثير بهيدي الشغله. بس كان يطلع شيء كتير حلو. هلا بدي اذكرك بشيء بضحك. ايه مشاهدك انا ولا مره انا وياك يمكن مشهد واحد عاملينه بالسياره وما كان في خطوره وما كان في يعني دور السياره وامشي. خبريني انت وفارس ياغي اللي هو ابنها هادي كيف كنت تطلعي معه بالسياره لما يسوق كيف كان يسوق؟ انا ما معي خبر انه فارس ياغي ما بيعرف يسوق. فكنا بالسيزون 1 وقتها اول مشهد انا وياه بالسياره لما نكون رايحين نشوف المحامي تبع آدم. منو هيدا عادل ما بعرف شو يعني أنا مني عارفة يكون إنه هو عادل عبود اللي إنه هو. فأنا بكون بالسيارة منكرزة قاعدة هيك ومعصبة وما بعرف شو وعم بحكي وعم بعد على سوريا حملت حالة وفلت على كذا رومانيا وعم شارع أنا وياه
هلا عم ناخد نحن اللقطه اللارج. هلا الكاميرا على مثل كاميون يعني موجوده، هي ماشيه قدامنا لا تاخذ لنا اللارج وهو سايق طريق يعني ضيقه نوعا ما، بس انه لا مش ضيقه كتير يعني، بيقطع 6 ويل عادي. فبيشوف فارس، انا ما معي خبر، انا عم مثل، بشوف فارس 6 ويل جاي يصوبه هيك كاميون كبير، هو بينرعب في قناية، هونيك القنايات كتير غميقة لتحت، فهو بيعمل هيك، بننزل نحن يا بننزل نحن بالقناية هيك بننزل بنرجع هو هرب من هيدا. انا عادي، انا قادم لك اياه هيك عم بحكي شو يعني هيدي الصوره، مين فكرت لي حالها راحت على رومانيا ومين فكره ما ادريش كذا فانا عم مثل ملت الجمله، كفيت الجمله ورجعت بعد شوي بيعملوا هيك. ايه بتجي وقتها مساعدة المخرج بتقول لا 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 شو صار كذا. بننطر 3 ساعات اذا مش اكتر لتيجي البلاطه. بلاطة؟ لا بدنا نفضح شغلي هلا معليه، بيطلعونا على بلاطه ايه وبيعمل حاله هي ما مثل كان عم بيسوق كل الوقت. ايه لا الا انا معليه انه فينا نعمله. نرجع قالت لي لا انت ما عندك خوف يعني، ما بتخافي على روحك انه ما كنتوا رحتوا بالقنايه ما عادش طلعتوا منها. لا بس صرتوا تسوقوا، صار يسوق فارس ياغي، هاد بدي اقول له عليه، بيسوق على البلاطه عامل حاله عم بيسوق. هذا بدي ايد له عامل اياه. حاله عم بيسوق. ومره تانية كمان وقتها نحن رجعنا من عند عادل بدنا نطلع بالسياره، قالوا له ليك هالمره مش قادرين نجيب بلاطه عن جد يا ريت الرشز موجودين للمشاهدين يشوفوا ايش بيضحكوا. فقالوا له ليك انه انت هلا بس بدنا منك شغله، لما بتجي امك بتجي ليلى ظاهر بتطلع معك دور وقرب فشخ بس 50 سم اطلع من الكادر ايه قالوا ايه يعمل ايه يعمل نرجع نعيد ينكتة. بالاخر حطوا له شغله مثل هيك انه وقت بيلطم فيها وقف فهو ما لطم فيها وضل مكفت لنا عربش يفضل ماشي خطر يعني. ماشي فارس ياغي اوكي لكن وانا اقول حرام هالمشاهد اللي عم يتعب فيها وعم بيسوق السياره، طلع هو على بلاطه وعامل حاله عم بيسوق. ايه هيدا ال50 ليش انت ما بعرف يمكن هو رح يخبرك اياها وقت فت هيدي انا شاهد عليها وترك له اياها لفارس ياغي، لانه انا شاهد على السياره شو صار فيها. بس انا ماني عارف انه من بعدها صار هيدا وصرتوا بلاطه. فكرت انه عم بيسوق، انا قلت بيسوق وبكسر، يعني بيسوق سياره بتكسر سياره اوكي بتجيب وحده تانية لمشهد تاني. انا كنت عم دايما براسي بفكر كيف شو كان اخر مشهد وده كان مأذي. اخر مشهد صورني انا كنت بالقصر، ما كنت انت، كان اخر مشهد لإلنا. اذا بخبرك كيف بكينا وكيف دمعنا وكيف تأثرنا انه تاركين خلص هذا سيزن 3 ما في مزح بقى، سيزن 3 اخر سيزن. تقلها كتير زعلت كتير، كنا يعني الناس اللي عبرت بالبكي، الناس اللي عملت حالة قوية بس كان من جوا متضايقين. كتير زعلت وكتير تأثرت. كنا بالصالون ووقتها لما قالوا لنا باي ودعنا الكل، هون فرطنا بالبكي. انت ما كنت، انت وين كان اخر مشهد لإلك؟ وقتها بالعرس عم خبركم انه انا معي الزهايمر. هيدا اخر مشهد كان عم صوروا الساعه 4 بعد وجه الصبح عم يصوروا، كنت من بعدها مسافره دغري. ايه هيدا كان اخر مشهد. وانا اذا بتتذكر يمكن انا كنت عم سلمكم لكم، كان الكلوز عليكم وانا شفتكم قديش مأثرين وبنفس الوقت يعني شفت قديش انه انتم بتحبوني وقديش انه انتم تعرفتوا انه انا معي الزهايمر، قديش انتم بكيتوا على هالشي. انا فرطت بالبكي اوف كاميرا انا وعم ببكي. بيجي مارك مساعد المخرج وبتيجي جوانا بيقولوا لي تقلا ان احنا صرنا نبكي على صوت انت عم نسمعك، انتوا صامتين شايفينكم عم تبكوا، بس انا اللي عم بحكي
قال صرنا نبكي على صوتي كيف كنت عم تبكي أنت عم بتسلميهم، حسيناك عم بتودعي العمل. وفعلا يعني اختلطت معي المشاعر بين إنه مؤثرة بالمشهد وبين إني أنا عم بودع الحياة عن جد. يعني نحن بدي أقول شغلة إنه لما منقول عم نودع الحياة لأنه نحن عن جد ل3 سنين نحن كنا عايشين بقلب حياة وكنا مصدقينها ولما جينا بدنا نخلص من لعب هالأدوار بدنا نبطل نحن هيدي الشخصيات ونبطل نشوف بعض ونتعاطى مع بعض مثل ما هي الحكاية. حسينا إنه في شيء منا عم بيروح. وأنا كمان في شغلة لما جزء جينا عم صور الجزء الثالث أول مشهد ثاقب إنه أنا بدي صوره لما ضيع وبجي على القصر. بجي على القصر. فأنا لما فتت على القصر مش عم نصور، جيت من الكرفان وجاي لفوت على القصر كرمال عمل مشهدي. أنا فتت على القصر وطلعت على الدرج وفت على أوضتي وابكي ابكي يعني كأنه مزبوط رجعت لبيتي يلي أخدوه مني. أنا عرفت. نحن عملنا الجزء الثالث عملناه من وراء جمهور عروس بيروت، من وراء دعمهم لنا، وهلأ عم نعمل عروس بيروت بودكاست من وراهم. شو بتحب تقولي لهم؟ جملة سريعة شو بتحب تقولي لهم؟ ناطرين منك هلأ لأنه هلأ الفرصة الوحيدة اللي بتقدر تقولي لهم شيء ديريكت لهم. بدي أقول أكيد مرسي كتير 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 كبيرة. يعني شكرا لهم من القلب لأنه هن يعني كانوا حدنا كل الوقت وكانوا هالقد داعمين هيدا العمل وهالقد حبوا الشخصيات. اللي بدي أقوله إنه إن شاء الله يعني يرجعوا كمان بإنتاج تاني للMBC بمسلسل تاني، يرجعوا هالقد يتماهوا مع الشخصيات ومع الحكاية ويحبوا أبطالها ويعشقون ويناضلوا من أجله مثل ما ناضلوا من أجلنا. بس يمكن صعبة. بحبك ماما. Love you. ميرسي كتير.